لا شوف راكم ديروا هنا؟ واش راكم ديروا هنا؟ والله رانا نستناو بالحليب زوج تاع النهار. إيه. ما جاش. ما حتى المغرب. نستناو شكاره حليب. شوف كيفاش يستناو شكاره حليب الله يبارك. عاود ما صور. حليب هنا. خاصكم حليب. ايه من الشهر حليب احنا نص كامل تعرفوا عليه. شكوى بين زوج. جا واحد لسه قبايلي هنا، جا واحد قبايلي جالس تربك بالويسكي من عندي بلاه، قرعه باه تريحوا كاع، شربوا الصباح مشون. جا الجزائر الجديدة استنى الحليب من الزوج. 23 لحقت. نديروا هاك شوف الله يبارك. ازرق استناو شكاره حليب عمره 50 الجزائر الجديدة بونانين سعيدة. ثاني عمره 70. استناو شكاره حليب. شوف انا السبع. انا قالوا راني البرد.